مرحبا، انا اسمي علاء العباسي، بصور على ال social media. عفوا قطعت لكم session التصوير، فيني اخذ لك كم صورة؟ اكيد من بعد اذن المصور، ما في اي مشكلة طبعا. يلا مش مشكلة، مصورين لبعض. عادي؟ حبيبي، شو الاسم؟ ليا. ليا. عادي اعرضهم على ال social media؟ okay، قربي هيك شوي لهون. ما شاء الله عنك، موديل. Thank you. كثير حلو. Thank you. Okay، بدي اعمل لك صور كثير حلوين هلا، اذا بدك تعال نطلع لهونيك. كثير قوية. عن جد. Okay. كثير حلو. خلينا نلاقي مكان ثاني. قربي هون. شيلي اللونات من الاول، شيلي اللون، عيونك حلوين. ما شاء الله عنك. بدي اعمل لك بعد صور. انا كثير تشرفت بمعرفتك. انت كثير talented. Thank you.